هذا الفيديو غادي نعطيكم معلومات وحدين اخرين. الجزء الثاني ديال الوظائف المطلوبه بزاف في فنلندا واللي عليهم طلب خارج فنلندا، يعني كيكونوا الناس كيدفعوا لهم هنايا في فنلندا، ولكن ما قلال مقارنه بانه اللي كيجيو من برا فنلندا كيكونوا اكثر. تبعوا معايا هاد الوظائف هادو. الا كنتي انت كتخدم في وحده من هاد الوظائف وعندك فيه تجربه وكتدوي باللغه الانجليزيه من متوسط الى نيفو طالع مزيان، دونك ندفع عليهم وتوكل على الله، ان شاء الله هادي يقبلوك. نبدا. اول وظيفه اللي هي الحلاقه. الحلاقه اللي كيصوبوا الشعر او اللي كيصوبوا اللحيه، هادو مطلوبين بزاف بزاف في فنلندا. هي واحد المهنه اللي اغلبيه الا جيتي مثلا في فنلندا كتلقى اغلبيه اللي خدامين فيها كيكونوا مهاجرين، هما اللي كيخدموا في هاد المهن هادو، وكتحتاج غير لونجلي ولا الفنلنديه على حسب اي كانت المدن الصغيره كيحتاجوا الفنلنديه، ولكن اغلبيه البلايص اللي كيكونوا محتاجين فيهم بزاف هاد المهنه هما المدن الكبار بحال هلسنكي، توركو. هاد المدن هادو مطلوبين فيهم بزاف. الدراري اللي كيكون عندهم مع اللغه الانجليزيه وعندهم اكسبيريونس كحلاق كيصوب الحياه وكيعرف كاع دوك الحوايج ديال الحلاقه، من الاحسن انه يدفع لهاد الخدامين هادو، راه مطلوبين يصاوب السي في باللغه الانجليزيه و يدفع ليهم. وإلا بغيتو تعرفوا كيفاش تكتبوا السي في وبقاو معايا حتى الاخر، راه غادي نعطيكم معلومات في الاخر ديال الفيديو، نوريكم السي في كيفاش كيتكتب، وحتى نوريكم كيفاش تدفعوا في الموقع ديال مثلا الصالونات ولا ديال الشركات وحده اخرى اللي غادي نقول لكم عليهم. بالنسبه للهير دريسر اللي بالنسبه للشعر مثلا، ومثلا العنايه بالوجه حتى هي مطلوبه، خاصك غير اللغه الانجليزيه وتكون عندك الاكسبيريونس. صراحه الاكسبيريونس مهمه بزاف اكثر من الدبلوم. علاش؟ الاكسبيريونس هما كيحتاجوا بزاف شي واحد اللي غادي يجي ديجا عنده الاكسبيريونس، يعني ما غاديش يعلموه من الاول حيت محتاجين دغيا يخدم. دونك كل ما عندك الاكسبيريونس وفي شي صالون مثلا معروف في كازا، في الرباط، في مراكش، وتقدر تزيدها في تصاوب مثلا من غير السي في، تصاوب البورتفوليو ديالك. اشنو كتعني البورتفوليو؟ هو بحال قلت واحد الدوكيمون اللي كتحط فيه التصاور ديال الخدمه ديالك، مثلا الشعر كيفاش كان قبل بعد، اشنو صاوبتي مثلا. انا كندوي دابا مع كلشي حيت الدراري حتى هما كيقول لك دوي، حتى حنا يعطينا النصائح. انا كندوي دابا اون جينيرال، البنات والدراري تقدروا تدفعوا لهاد الخدامين هادو، راه ماشي بالضروره غير البنات. اوكي، بورتفوليو ضروري يكون عندكم اللي عنده الاكسبيريونس كيحط فيه الخدمه اللي خدم، اللي كيدير، وشنو هما البرودويات اللي كيعرف يخدم بهم، لي تكنيك، يحط يزيد فيديو مثلا، يصاوب شي فيديو ديالو كيحطوه في الدوسي ديالو فاش كيدفع. دابا نوريكم كيفاش ديروا لهذا الشيء. هذه هي الخدمه الاولى اللي كندوي لكم عليها، لانه بزاف الناس كيطيروا واعرين فيها وعندهم الاكسبيريونس في المغرب وباغيين يشوفوا طرق وحدين اخرين للهجره، يعني بلايص يبدلوا ويشوفوا الرزق بلاصه واحده اخرى. دونك كنعطيهم هذه المعلومه هذه. ندوزو الخدمه الثانيه اللي غادي ندوي لكم عليها، اللي هي لي شيف، الطباخه اللي كيعرفوا الطبخ وعندهم ديبلوم في الطبخ، وزيد عليها عندهم اكسبيريونس في الطبخ. كاين بزاف عندنا في المغرب ما شاء الله لي شيف اللي عندهم اكسبيريونس في ريستورات كبار، اللي عندهم اكسبيريونس في اوتيلات كبار. هادو راه مطلوبين سورتو دابا في فتره ديال الصيف، واو مطلوبين بزاف، ومطلوبين حتى في العام كامل. فين ما كندخل الموقع ديال عروض العمل ديال فنلندا، راه كنت عطيته لكم في الفيديو اللي قبل، اللي مازال ما شافش الفيديو اللي قبل راه تدخلوا للديسكريبشن غتلقاو المواقع كاملين اللي كيكونوا فيهم محطوطين عروض العمل. اوكي، ديما كنلقى كوكي اللي هو الطباخ، اللي شاف اللي عنده اي خبره في اي حاجه ديال الطبخ الايطالي، الطبخ الفرنسي، اي خبره عنده مع الدبلوم ولا في اوتيلات الكبار، يعني داكشي ديال لو لوكس، راك مطلوب. وما تدياش في الهضره ديال الناس كيقول لك لا راه كاينين اللي شاف في فنلندا وما لقاوش خدمه. كل واحد ورزقه، انت كتدفع تقدر انت تقبل والاخر اللي في فنلندا ما يتقبلش. اوكي، داكشي الارزاق بيد الله سبحانه وتعالى، كل واحد كيجرب الرزق ديالو. غير ديك الهضره انك تحبس راسك ما تدفعش حيت كاينين الناس كيدفعوا، والله ما ديروش هادشي، ما كنصحكمش. كتجربه حنان نقول لكم انه كاينين الناس كيدفعوا من برا فنلندا وكيتقبلوا، وناس في فنلندا ما كيتقبلوش، الله اعلم، داكشي ارزاق بيد الله. دونك اللي البنات اللي عندكم خبره حتى في لاباتيسري، من غير لي شيف، حتى لاباتيسري، حتى لي ريستورون وهذا،
ماشي لي ريستورون، اسمحوا لي، لوطيلات اللي كيكون فيهم حتى هما لا باتيسري حتى هما كيكون مطلوب، حيت الناس اللي كيديروا هاد المهنه هادي قلال هنايا. ولكن اللي المشكله هي خاصك تكون عندك الانجليزيه مزيانه في هاد الدومين هذا، لانه ما تقولش لي عندي الانجليزيه شويه وغادي نخدم فيها. صعيب بزاف، صعيب، لانه كيفاش تواصلي كيفاش هكا ضروري الانجليزيه، لان البلاد ديجا خصك تعلمي الفنلنديه من مورا ما تجي هنايا تعلمي الفنلنديه، لان هي اللغه اللي مهمه، هي والسويديه شويه عليها، السويديه ماشي بزاف. نكملوا دابا المهنه رقم 3 باش ما نطولش عليكم وتشوفوا معايا كيفاش تصاوبوا السيف. المهنه الثالثه اللي غادي نقول لكم عليها هي المهن ديال التنظيف، بحال هكا نقولوا حنا في المغرب فام ميناج ولا الميناج. اوكي، هاد المهن هادو مطلوبين بزاف هنايا، كيتسموا كلينين جوبز. هو صراحه هاد المهنه دي كيتخلصوا فيها مزيان، تخلصوا فيها مزيان، يعني الخلاص ديالها طالع، يعني اكثر من 2000 اورو كيتخلصوا في هاد المهنه هادي. وكتخدم غير بلونغلي، يعني ما كتحتاجش الفنلندي. هو رغم انه في هاد الظروف دابا اللي كاينه لي زيتيديون اللي كيكونوا هنا في فنلندا كيدفعوا ليها، ولكن هذا لا يعني انك ما تقبلش، هذا لا يعني انك ما تقبلش، لانه هاد فتره الصيف هاد المهنه كيتزاد عليها الدوموند. اذا ممكن تقبل، سورتو الناس اللي عندهم خبره في هاد المهن ديال التنظيف، مثلا ديال لوطيلات، ديال لي ريستورون في المغرب، اللي عندهم ليكسبيريونس كبيره وكيدويو لونغلي، يعني حتى هما عندهم امكانيه كبيره انهم يتقبلوا. انا راه كنعطيكم مثلا، كنعطيكم معلومات، ولكن راه الارزاق بيد الله، راه ماشي كنقول لكم شي حاجه يعني كتقولوا لي كتصيفطوا لي كتقولوا لي كنصيفطوا حنا ما كنتقبلوش. راه كاين واحد المنافسه كبيره، راه فنلندا ما كيدفعوش ليها غير الناس اللي في المغرب، راه كاع الدول الافريقيه كيدفعوا، الدول الاسيويه كلهم كيدفعوا، الناس اللي كاينين في اوروبا كيدفعوا. يعني منافسه راه شرسه، يعني خصكم تفهموا هذا الشيء. يعني ممكن تتقبل وممكن لا، انت جرب حظك في فنلندا، في السويد، نرويج، اي بلاصه بغيتي تمشي ليها وتقلب رزقك، ديما قلبوا رزقكم بزاف د البلايص. اوكي، عقلوا على المهن ديال التنظيف، قلبوا عليهم، غادي تلقاوهم كلينين جوبز، كلينر كيتسمى كلينر بالانجليش هنايا في فنلندا كتلقاوهم كلينر. اوكي، نكملوا ان شاء الله. ولا حتى في الهاوس كيبين بالنسبه للوطيله حتى هو كيكون حتى هو. وكاين حنا هنايا في فنلندا الناس اللي لاباس عليهم اغلبيه ما كيبغيوش يديروا الكلينين ديال الديور ديالهم، كيجيبوا شركات كينقيو لهم الديور. داكشي هنايا شركات ديال التنظيف شركات كبار بزاف، وكاين بزاف ديال شركات التنظيف وكاع العمارات وديال لي ريزيدونس كاملين كيكونوا كيجيبوا شركات ديال التنظيف، يعني هما شركات هما اللي مكلفين بداكشي. الخدمه ديال التنظيف مطلوبه بزاف، وحتى علاش كيخرجوا منها الناس بزاف، يعني كيديروها الناس غير في واحد الفتره بما لقاو خدمه ما احسن، وكيديروها لي زيتيديون اللي كيكونوا كيقراو مثلا كيخدموا كيدبروا على صريف، وعاوتاني كيديروا شي حاجه، دونك كيخرجوا منها ديما الناس. دونك ديما الا كنتي انت كتدفع ديما حاول كل سيمانه تدفع ليهم كاين فرصه تقبل، حيت ديما كيخرجوا الناس منها وكيدخلوا كيدخلوا. اوكي، نكملوا ان شاء الله. دابا الخدمه الرابعه اللي غادي نقترح عليكم، الخدمه الرابعه اللي غادي نقول لكم هي لي ميكانيسيان. الدراري اللي عنده خبره كبيره في الميكانيك، مثلا في شي شركه كبيره، ولا مثلا مع شي كراج مثلا ديال الميكانيك، وعنده الشهاده ديال الخبره ديالو والشهاده ديالو ديال الدبلوم ديالو مثلا ديال او اف بي بي تي، وعنده لونغلي، ندفع لي ميكانيسيان مطلوبين. الا دخلتي المواقع ديال الخدام اللي في فنلندا وقلبتي كتلقى لي ميكانيسيان، قلب غير بلونغلي كتلقى ميكانيك، كار ميكانيك كتلقاهم. بانوا لي شحال من مره. دونك هذه خدمه مطلوبه، اللي عنده هذه الخبره هذه يدفع يتوكل على الله. غادي خصكم غير الانجليزيه ضروري. السي في ديالكم الا ما عرفتوش كيفاش تصاوبوه بقاو معايا حتى الاخر، راه غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا السي في اللي مطلوب على حسب فنلندا. اوكي، على حسب سوق العمل ديال فنلندا. نكملوا دابا الخدمه الخامسه وغادي نزيد لكم حتى السادسه كادو، ولكن غادي نقول السادسه اللي نجمع لكم فيه المهن اللي مطلوبين شويه منهم. اوكي، الخدمه الخامسه هي الصباغه مطلوبين بزاف. كتلقاوهم بانتر، كتلقاه في الموقع مطلوب بانتر ديال الديور، ديال مثلا شركات. المهم اللي عنده خبره في هادشي يدفع. ضروري الخبره، ما تبقاوش تسولوني حنان واش ضروري الخبره. ضروري الخبره، راه تقدر الخبره تخدمك وما يخدمكش الدبلوم.
الا عندك خبره وما عندكش دبلوم راه احسن من دبلوم. الخبره اللغه مهمه بزاف. اللغه الانجليزيه مهمه. عافاكم قراو الانجليزيه. اللي ما قدرش مازال اللي عنده مثلا اللي عنده هاد الخدامين خبره فيهم ومازال ما عندوش الانجليزيه، عام من حياته يتكونسونطرا يمشي يقرا، يدخل شي سونتر. دوك الفلوس اللي كيربح مثلا من الميكانيك، من الصباغه، من شي حاجه، يمشي يستثمرهم في شي سونتر يقرا لونجلي، يوصل بعدا غير بي 1 ولا بي 2 مثلا النيفو الموين يوصل ليه ويدفع العام الجاي، يوجد راسو العام الجاي ولا العوام اللي من بعد يدفع. خصوصا الدراري اللي مازال صغار، مثلا في 20 عام 30 حتى 30 عام حتى 35 عام الفوق، ماشي مشكل، المهم ندفعوا. ربي هو الرزاق. وهنا في فنلندا ما كاينش ديك العنصريه دلاج، ما كايناش، هي ممنوعه تكون. تقدر تكون بطريقه انديريكت، ولكن ربي هو الرزاق. دفعوا، توكلوا على الله. غير عافاكم قراو على راسكم، قراو على راسكم. ما تكونوش باغيين تخدموا بلا قرايه بلا دبلوم بلا. حيدوا منكم هاد الافكار، راه ما كايناش. راه حيدوا منكم هاد الافكار وبعدوا من الناس السلبيين كيقول لك اش دار هذاك بالدبلوم، اش دار باللغه، هذاك فاشل. سمحوا لي، الشخص اللي عنده اللغه وعنده دبلوم وعنده الاكسبيريونس وما دبرش على راسو راه فاشل، ما عرفش كيفاش وصافي. ما عندنا ما نديروا عليه، هو طريقته هكاك. ولكن انت لا ولا انتيا الا تعلمي راسك، بحتي قلبي، سولي الناس، قلبي في الانترنت، كاع البيبان طرقيو. واحد النهار كيكتب لك في هذيك الحاجه، كيكتب لك شنو كينفعك ملي كيكتب لك، ملي اش كينفعك اللغه ديالك. راه شحال من واحد طاح جاتو شحال من فرصه وما عنده لا لغه لا والو، كيصدق نضيع الفرصه بسبب جاتو الفرصه. ولكن شحال كان كيضيع الوقت، ما كانش كيتعلم اللغه الانجليزيه. شحال كان كيضيع الوقت، ما كانش كياخذ الاكسبيريونس، كان ما كيرضاش يخدم الخدامين الصغار، باغي دغيا يطير يخدم بصالير كبير. فاش انا خديت الدبلوم ديالي خدمت درت ستاجات فابور هما الاولين باش بديت. عاد بديت كنتخلص في ستاج واحد شويه، عاد بشويه بشويه وكنقبل، عاد طلعت الخدمه اللي انايا باغا وكنتخلص فيها مزيان. يعني قبلت بشويه باش ربي رزقني، باش كنحرك في الحركه بركه. تحركوا وتعلموا. هاد المهن كامل اللي قلت لكم قبل، عافاكم سيروا تعلموا الانجليزيه، لانه هاد المهن حيت الاخرين المهن اللي غادي نجي لكم نقول لكم على مثلا في المهن رقم 6 اللي غادي نزيدكم، هادو ما نحتاجش ندوي معاهم. انا كنقول راه اغلبيه يكونوا عارفين. سايبر سيكيوريتي، الناس اللي في لي زانجينيور كاملين مطلوبين. سورتو لي زانجينيور اللي كيقراو دابا هادشي ديال الذكاء الاصطناعي مطلوبين في فنلندا لواحد الدرجه كبيره. وكنقول لكم هادشي من خلال التجربه، داكشي اللي شفت مطلوب هنايا. كاع الدراري كيطيروا في اي حاجه ديال السوفت سكيل، سوفت ويرز سوفت سكيلز، ولا البنات مطلوبين في هذا الدومين. بزاف الدومينات التقنيه في جميع المجالات، ديال التكنولوجيا اللي كيدخلوا فيهم التكنولوجيا في اي حاجه. كاع لي سيكتور كيدخل فيهم التكنولوجيا، سواء ديال لاندستري، سواء ديال الفلاحه، سواء ديال مثلا كيفاش نقول لكم، كلشي اللي يدخل فيه التكنولوجيا مطلوب، حيت هما باغيين يطوروا، باغيين يزيدوا القدام. والمهن الاخرين اللي كيكونوا مثلا فيهم مثلا سيرفيسز وهادشي اللي قلت لكم قبل، هادو كيكونوا حتى هما مطلوبين، ولكن قليلين فيهم الناس اللي في فنلندا. كيف ما كتعرفوا فنلندا راه الناس فيها قلال، راه عدد السكان كامل ديال الدوله راه شي 5 مليون ونص. اوكي، هادو هما المهن اللي زدت لكم. ومثلا حتى مثلا البنات اللي كيديروا الماركتين، البنات اللي كيديروا الكوميونيكيشن، الفنلنديين ما عندهمش مع الكوميونيكيشن وما عندهمش مع الهضره بزاف وما عندهمش مع الماركتين. دونك كيحتاجوا الناس اللي يديروا لهم الماركتين وكيحتاجوا الناس اللي يديروا لهم الكوميونيكيشن. ولكن الغزاله ديالي الا كنتي عندك الماركتين وعندك الكوميونيكيشن غادي خصك لونغلي مزيانه، تكون عندك لونغلي مزيانه وزيدي عليها اللغه الفرنسيه مزيانه، ولا كاع عزتي شي لغه مزيانه مثلا شي هذا انا كبدايه باش تدفعي ليهم. مثلا كون عندك شي لغه مزيانه مثلا فيها الدوموند، السويديه، الالمانيه، الاسبانيه، اي دوله فنلندا كدير معاها البيزنس. اوكي، سورتو هاد الدول اللي قلت لكم اسبانيا، المانيا، فرنسا، فنلندا كدير معاهم بيزنس. نيدرلاند، الهولنديه، اللي عنده هاد اللغات هادو وباغي يخدم في الدومين الماركتين والكوميونيكيشن، مثلا كي ريبريزونتي واحد لونتربريز، كيديروا نيغوسيشن، كيدير مثلا هادشي، مثلا هادشي قريب الدومين ديالي انايا على الانترناسيونال. خصك اللغات، ضروري اللغات يكون عندك، ويكون عندك الهضره كثيره، كتعرفي تهضري، كتعرف ديجا عندك خبره. عاوتاني اللي عندك خبره في هذا المجال في المغرب كتكوني عندك لي شانس تقبلي اكثر في هذه الخدمه هذه. اوكي،
ايوا نكملوا دابا، بقاو معايا. غادي نوريكم دابا السي في كيفاش تكتبوه، ونوريكم طريقه كيفاش السلام عليكم. المهم هذا هو الموقع اللي هادي تاخدوا منه السي في اللي كيحترم الشروط ديال فنلندا. اوكي، اللي خصهم يكونوا في السي في. هنخلي لكم هاد اللين هذا، نخلي لكم في صندوق الوصف. سيروا لقاوه تماك ودخلوا تماك وتيلاشارجيو السي في. غاديو هنايا غادي نشوفوا هما كاتبين هنايا السي في الشرح ديالو باللغه العربيه. انا نوريكم. هو طريقة شارحين هما باللغة العربية، دايرينه في الموقع ديالهم ديال هلسنكي. هذه هي الطريقة التي تصنع بها السيرة الذاتية. هنايا كنكتبوا المعلومات الشخصية. تأكد من كتابة جميع الأسماء بأحرف كبيرة. يعني سميتك تكون مكتوبة مزيان واضحة بحروف كبار باش يكونوا عارفين سميتك. تأكد من التحقق من صحة رقم هاتفك والبريد الإلكتروني. يكون الرقم ديالك زيدوا ديك بلوس 212 ديال المغرب، ولا إلا كنتو في دولة واحدة أخرى زيدوها ديال الرقم ديال الدولة ديالكم، الانديكاتيف ديالها. يمكنك أيضا إضافة صورة تعطي انطباع جيد عن نفسك. يعني من الأحسن ديروا تصويرة، شي تصويرة تكونوا مبتسمين فيها، تصويرة تكون بروفيسيونيل. خدوها عند شي مصور، ولا خدوها غير في الدار بشي طريقة زوينة، ولا تقدروا غير افيتيو التصاور ديال الذكاء الاصطناعي، كيبانوا التصاور ديال الذكاء الاصطناعي صافي. بالنسبة للبنات اللي كيديروا الحجاب، من الأحسن ما ديروش تصويرة، ما ديروش تصويرة. خليو غير السي في بلا تصويرة باش تفاداو أنكم دار العنصرية ضدكم الحجاب من الأول. غير حيت كيكونوا شي وحدين عنصريين، كاينين وحدين عنصريين وحدين لا. اوكي. يمكنك كتابة نص تمهيدي قصير في البداية عن نفسك ونوع الوظيفة التي تبحث عنها. هنايا من مورا ما كتكتب سميتك وكتكتب الرقم ديالك وكلشي، كتكتب هنايا واحد شويه عليك. مثلا كتقول مثلا انا عندي خبره في الميكانيك لمده 7 سنوات، مثلا صوبت هاد الطوموبيلات هادي وهادي، وكنعرف ندير كتب الماركات ديال الطوموبيلات اللي كتعرف تصاوب. انا كنعطيكم غير امثله دابا. أوكي. نتوما كل واحد الدومين ديالو. اللي عنده اللي شاف، مثلا نقول مثلا انا عندي خبره ديال سنوات، مثلا واحد 10 سنين شاف اوتيلات دو لوكس. لا لا لا، المهم هادشي كله غادي تكتبوه هنايا. وبيان سور هادشي كله غادي يكون ان انجليش، حيت هنايا هذا راه بالفنلنديه، هذا راه بالفنلنديه. الا قدرتي، الا بغيتي تزيد واحد شويه ديال الجهد وتصاوب السيفي بالفنلنديه، يعاونك الذكاء الاصطناعي مثلا بشات جي بي تي يترجموا لك باللغه الفنلنديه. كتكون عندك حظوظ تقبل اكثر، تقبل اكثر. وملي يكون عندك الانترفيو قول لهم راني بديت كنقرا الفنلنديه، راه عندي فنلنديه بازيك. قول لهم بحال هكا. يعني الا بغيتي تقبل دغيا، الا بغيتو هاد الطريقه هادي ديروها، ديروها. راه كيديروها الناس، كيديروها الناس وكيتقبلوا. وتكتب مثلا في اللغات، تكتب عندك مثلا بازيك، عندك فنلنديه بازيك. هادي ماشي مشكل، يعني غير الا تعلمتي شي جمل ولا شي حاجه وحاولتي تدوي معاهم في لونتروتيان في الاول، مثلا تقول لهم ديك هاي ميتاكولو داك كيعجبهم الحال. هما واحد شويه ديال الفنلندي كيعجبهم الحال، كيبان لهم انت راه كدير ايفور. نكملوا هنايا. ها انتم راه شارحين لكم كلشي بلا ما نبقى نطول عليكم في الفيديو. نعطيكم غير نصائح صغار في هذا الشرح هذا. بالنسبه للدراسه، الدراسه انا من الاحسن الا كانت، انا نقول لكم الا مثلا الا كانت الدراسه هي اخر حاجه درتي في حياتك، الدراسه هي اللي غادي هنا دير الاخرانيه. ولكن الا كانت الخبره هي اخر حاجه كدير في حياتك، من الاحسن الخبره هي اللي تكون هنايا في الاولى. صافي. قلبوهم. والدراسة كتبوا البلايص الدبلومات اللي عندكم اللي عندهم علاقة بالمهنة اللي نتوما دافعين ليها. ماشي نتوما عندك مثلا دبلوم في الطبخ وانت دافعة مثلا الخدمة واحدة أخرى. اوكي. ديما ديروا الدبلومات اللي عندكم علاقة بالخدمة اللي نتوما دافعين لها. بالنسبة للخبرة، الخبرة ديما قادو هنايا المعلومات اللي متعلقة بالخبرة بالخدمة اللي يدفعوا لها. ماشي واحد السيفي كندفعوه للجميع، لا. مثلا انت دافع الخدمة ديال التنظيف، دير لهم هنايا الخدمة ديال التنظيف اللي درتي. مثلا ما تحقرش حتى شي حاجة، ما تحقرهاش. ديما ديرها لهم. انت دافع مثلا الخدمة ديال الطبخ، دير لهم الخبرة ديال الريستورات. غير واخا خدمتي في سناك خدمتي كتصاوب غير الساندويتش، راها خبرة في الطبخ هذيك. فهمتي؟ راه الساندويتش شي حاجة هنايا، راه ماشي ساندويتش شي حاجة اللي عادية بالنسبة ليهم. حنا راه كنحقروا كلشي. في المغرب كنبقاو نحقروا مثلا غير شي واحد خدام في سناك كنحقروا. لا، سناك راه شي حاجة حتى هو، وخدها هي دخلها هنايا وكتب مثلا راني كتخدم في سناك وهذا بلا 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 بلا. اوكي، كتبوها هنايا.
شنو مازال ها نتوما المهارات اللغة، المهارات اللغوية من الأحسن لونجلي كتبوا أونجلي متوسطة، إلا عندك أونجلي عيانة وبغيتي الدفاع وهذا وبغيتي تجرّب زهرك، اكتب أونجلي متوسطة، ولكن كون دير في بالك أنك إلا عيطوا لك l'entretien راه غادي تدوي بالأونجلي، فهمتوا؟ يعني l'entretien ضروري l'anglais، يعني من الأحسن ما تكذبوش في اللغات، لأن اللغة كتبان في l'entretien كتبان، أوكي، في الinterview. المهارات ديال الكمبيوتر، إلا كنتي دافع المهن ديال الmarketing الcommunication وتحتاج الكمبيوتر، غادي تزيد المهارات ديال الكمبيوتر، إلا ما كنتيش دافع ما ديرش مهارة الكمبيوتر. بالنسبة مثلًا هنايا الهوايات ديما ديروا الهوايات اللي متعلقة بالخدامي، مثلًا أنت طباخ، أنتِ طباخ ولا كديري الباتيسري، ديري هواية اللي هنايا متعلقة بالمهنة ديالك كيعاون، يعني هما ما كيتسوقوش إلا خلاص إلا عندك شي page في إنستجرام مثلًا كتشاركي فيها مثلًا الطبخ ديالكِ، كتشاركي فيها مثلًا الباتيسري اللي كديري، كتبيها في هاد الهوايات، في هاد البلاصة د الهوايات باش مثلًا وحطي الlien سميت لاباج ديالك في إنستجرام ولا في الفيسبوك باش يدخلوا يشوفوا الطبخ ديالك، راه يدخلوا يشوفوا الطبخ ديالك ولا الباتيسري ديالك داكشي اللي كتصاوبي، دونك عندك واحد الفرصة كبيرة أنك تقبلي بالزربة. أوكي، بالنسبة لهنايا ديال الموسيون references، هادي مهمة إلا كنتِ هنا في فنلندا، أما إلا كنتِ في المغرب ما عندك ما دير، واخا تحط لهم اللي حطيتيه هنا ما غاديش يعيطوا ليه، هنايا إلا كنتِ في فنلندا وكتقلب على خدمة وكتفرج في هاد الفيديو هذا، كتب ليهم هنايا الناس اللي في فنلندا اللي يقدروا يتصلوا بهم في هاد البلاصة هادي، ولكن إلا ما كنتِ برا فنلندا بلا ما دير هاد البلاصة هادي خليها خاوية ما تكتبها أصلًا ما تكتبهاش كاع، ما ديرهاش صافي. المهم سيرتك الذاتية تخبرك بما تعرف ونوع التدريب الذي حصلت عليه والعمل الذي قمت به. عندما تتقدم لوظيفة ما ستحتاج عادة إلى تقديم سيرة ذاتية مع طلب الوظيفة الخاص بك. يعني ملي هادي تصيفط لهم مثلا باغ ميل وتصيفط لهم هاد السيرة الذاتية ضروري تصيفط لهم واحد الطلب، الطلب أنا فلان فلاني عندي الخبرة فلان فلانية عندي هاد المهارات فلان فلانية كنحماق على هاد الدومين ديالكم، الحلم ديالي ندخل هاد الدومين ديالكم وبغيت بزاف ندخل ليه وغادي نكون إنسان واعر معاكم. المهم ضخموا داكشي يكون ثق في راسك ثقي في راسكي ثق في راسك ودفعوا كتبوا بحال هكا وصيفطوا لهم. السيرة الذاتية تتكون من صفحة أو صفحتين خطأ هنايا أو صفحتين. المهم أنا كنصحكم من الأحسن إلا ما عندكمش شي خبرة ديال 10 سنين الفوق، من الأحسن ديروا غير صفحة واحدة في الCV بلا ما ديروا صفحتين. من المهم أن تكون جميع المعلومات الموضحة عليها صحيحة. المهم المعلومات صحيحة لأنه باش يديروا لكم l'entretien راه غادي يبان الكذاب، عندكم تكذبوا، أنا ما ننصحكمش ما تكذبوش، زيدوا شوية نغزة ديال الثقة في النفس ولكن ما تكذبوش. أوكي، السيرة الذاتية جيدة ستساعدك على ترك انطباع أول جيد، يعني ضروري الCV إلا كان زوين ومقاد وما فيهش الأخطاء راه كيخلي الإنسان اللي غادي يخدمك أنه يعيّط لك. وعاوتاني واحد الحاجة غادي نقولها لكم، كاينين عاوتاني شركات راه كيوصلوهم سيفيات بزاف راه كيستعملوا الذكاء الاصطناعي في الاختيار ديال الCV، يعني من الأحسن إلا بغيتو أنكم الCV يتقبل أكتر استعملوا ChatGPT أو أي ذكاء اصطناعي واحد آخر أن يقاد لكم الفوكابيلار الكلمات أوكي اللي متعلقة بالدومين اللي مطلوب، مثلًا واحد l'offre d'emploi غادي يكون مطلوب فيه الشاف، هادوك الكلمات اللي هما مستعملين في داك l'offre d'emploi هما اللي خصكم تستعملوا في الCV ديالكم هنايا في الexperience باش الCV كيف ما كنقولوا تهزّوه المغرفة. يهزّوا داك الذكاء الاصطناعي اللي كيستعملوه ويقول ليه هذا هو الCV اللي خصك تشوف ديال فلان فلاني، أوكي، عقلوا على هاد النصيحة هادي راه مهمة بزاف. إيوا صافي هادشي اللي غادي نقول لكم على الCV. ندوزو آخر حاجة غادي نقول لكم كيفاش تدفعوا. تدفعوا راه ساهل، غير جوجل غادي تكتبوا مثلًا hairdresser هلسنكي ولا barber هلسنكي كيخرجوا لِك كاع البلايص اللي في هلسنكي كيكون فيهم الصالونات، هذا بالنسبة للخدمة ديال الصالون الحلاقة والبنات اللي كيخدموا في الحلاقة اللي عندهم خبرة في الحلاقة. مثلًا تدخل الموقع ديال هاد الصالون هذا، هنايا الصالونات أغلبية راه عندهم مواقع، كلشي عندهم مواقع لأنه هنا الصالونات كلهم راه بالرونديفو. كلشي الصالونات راه كيكونوا بروفيسيونيل وبالرونديفو، كتدخل هاد الصالون هذا يا إما كتلقى بلاصة هنايا لتحت كيكون فيه مكتوب فيها career ولا كتدخلوا الإيميل ديالهم، ها هو الإيميل ديالهم هذا info@
شنو سميتو دا qhair.fa. غادي تهزو هاد الايميل هذا وغادي تمشيو للجيميل ديالكم وغادي تصيفطوا لهم السيفي، غتصيفطوا لهم السيفي وواحد الطلب ديال الخدمه وتكتب ليهم وتصيفط لهم حتى البورتفوليو. بالنسبه الخدامي ديال الصالونات ولا ديال لي شاف، من الاحسن تصاوبوا بورتفوليو فيه تصاور ديال الخدمه ديالكم. من الاحسن تصاور الخدمه ديالكم تصيفطوها ليهم، هكا يكون عندهم فكره. وهنا راه كاين، شوفوا كيكون المواقع اللي كتدخلوا لهم راه كتكون ديما لونغلي، كتردوا المواقع بلونغلي. هنايا اغلبيه المواقع راه فيهم لونغلي. الكلينين جوبز مثلا تكتبوا كلينين جوبز مثلا ديال النظافه اللي كيكونوا هنايا، كيكونوا مثلا سواء في هذا الموقع هذا جوبلي، هذا راه كنت حطيتو لكم في صندوق الوصف ياكو، وفي حتى في انديد. هاد المواقع راه كيخدموا بهم بزاف شركات في فنلندا، غادي تلقاو فيهم بزاف العروض ديال العمل. اولا تقدروا نيشان تقلبوا على شركات اللي كيديروا هاد التنظيف، اسمو كلينين كومبانيز. مثلا هادي راها شركه ديال التنظيف. كتمشيو للبلاصه اللي فيها hire me ولا مثلا ولا cleaning jobs، ولا كتجيو لهنايا about us وكتلقاو work with us apply for work here ياكو، وكتمشيو للبلاصه هذه كتعمروا هاد المعلومات كاملين. وهنا كتحطوا السيفي، هنا البلاصه هذه كتحطوا سيفي. هكا كديروا اغلبيه المواقع ديال الشركات، هكا دايرين اغلبيه. كتعمروا راسكم وكتصيفطوا راسكم هنايا، وإلا اختاروكم كيصيفطوا لكم باغ ميل وكيعيطوا لكم انكم ديروا اونتروتيان معاهم. ومن مورا ما كديروا اونتروتيان معاهم، ديك الساعات الا قبلوكم راه كيصيفطوا لكم الكونطرا معمره، وديك الساعات تكملوا الاجراءات، كتدفعوا الموقع ديال الهجره وكتاخذوا الاقامه ديالكم ديال الخدمه اللي على حسب الكونطرا، وكتجيو هنايا ديك الساعات كتخدموا في الخدمه اللي قبلتوا فيها. هنايا سالينا الفيديو. المهم راه عطيتكم جميع المعلومات. الا عجبكم هاد المعلومات خليو لي لايك واشتركوا في القناه. وعافاكم الا عندكم اسئله كتبوهم لي في التعليق، غادي نجاوب ان شاء الله عليهم، ولا نصاوب لكم فيديو واحد اخر ونجاوبكم على الاسئله ديالكم اكثر. بالنسبه للمعلومات اللي متعلقين مثلا بلي ليان، بغيتوا لي ليان غادي تلقاوهم في صندوق الوصف، غتلقاو لي ليان كاملين اللي محتاجين. وان شاء الله ييسر لكم الامور والله يوفقكم في هذا العواشر مبارك عليكم، والله ييسر لكم يا ربي في هذا النهار مبارك. السلام عليكم.